السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في جزء ثاني في تصحيح امتحان الجديدة الجبر سيكسيون نورمال 2019. دونك وصلنا لا كيستيون 6 ياك. لا كيستيون 6 كيقول عطانا واحد لا ماتريس ان، قال لك غنحسبو لو غون، يعني le rond de la matrice n est égal à A ولا B ولا C ولا D ولا حتى واحد فيهم. صافي، دونك غنشوفو شنو هو الديفينيسيون ديال لو غون بعدا، وشنو هو لو غون ديال الماتريس يعني، ومن بعد نحسبو لو غون ديال الماتريس اللي عندنا دابا. دونك هذه هي الماتريس ديالنا وغادي نحسبو لو غون. لو غون بار ديفينيسيون هو le rang ديال l'application linéaire associée لهاد الماتريس. صافي، ولا هو le rang des colonnes، يعني le rang des colonnes. وكيفاش زعما؟ إلا هزينا واحد لا ماتريس A ياك، وعندها M ليني مع N كولون، يعني واحد لا ماتريس كيما بغات تكون فيها ام ليني ام كولون. صافي، ام ليني ام كولون. لو غون ديال هاد لا ماتريس ا انفيريور و ايكال لمين صغير في هاد ام و ان. صافي، كيفاش زعما؟ الا عطيتك دابا واحد ليكزومبل، واحد لا ماتريس ا فيه 4 الاعداد ا و بي و سي و دي. دونك لو غون ديال هاد لا ماتريس هادي، لا ماتريس ا غادي يكون انفيريور ايكال شحال هو النومبر دو لين اللي كاين عندنا هنا؟ واحد، يعني جوج. نومبر دو كولون هي جوج. دونك غادي يكون انفيريور ا المين دو جوج، يعني انفيريور جوج. اما غيكون اما غادي يساوي جوج ولا واحد، ما يمكنش يساوي الزيرو، لا، اما واحد ولا جوج. يعني لو غون غادي يكون انفيريور المين ديال نومبر دو ليني ولا نومبر دو كولون سوبيريور ستريكتومون ا زيرو، يعني يصالح كيلكو سوا لا ماتريس ياك. غير بعض المرات الى عطاك لا ماتريس كاري كيسهل لك المأمورية باش تحسب لو غون ديالها ياك. دونك دابا غنشوفو كيفاش غنديرو نحددو لو غون ديال هاد لا ماتريس ان. هاد لا ماتريس بشحال من لين فيها 3 لي ليني و 4 لي كولون. دونك لو غون ديال هاد ان هادي بعدا نعرفوه من الاول، راه غادي يكون انفيريور ايكالا ا 3، اما غادي يساوي 3 ولا جوج ولا واحد، ما يمكنش يساوي زيرو لحقاش سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. دونك واش كنديرو باش نحسبو هاد لو غون؟ الا كانت لا ماتريس ماشي كاري كنديرو بحال هكا، يعني كنهزو لي كولون، كولون 1 كولون 2 كولون 3 كولون 4، وكنشوفو كنهزو كولون 1 اللي هو 1 ياك، كولون 2 1 ها 3 الاعداد اللي فيها، كولون 3 1 كولون 4 ياك. وغادي نشوفو واش هاد لي كولون ليبر ولا ماشي ليبر. الا كانوا ليبر 4 دونك لو غون غادي يساوي 3، الا كانوا ليي غادي نقص. صافي، دونك الا شفتو معايا ان هاد لي كولون ماشي ليبر. علاش ماشي ليبر؟ حيتاش هاد سي 1 كيساوي سي 2 كيساوي سي 3 كيساوي سي 4، يعني عندهم واحد العلاقة بيناتهم. اما كنهضروا واحد دو فيكتور كونوا ليبر، يعني ما عندهم حتى علاقة اللي كتجمعهم بجوج، وهنا عندهم واحد العلاقة اللي كتجمعهم ب4، يعني سي 1 كيساوي سي 2 كيساوي سي 3
كيساوي سيكانت. صافي. دونك لو غون غادي يساوي واحد، لحقاش هاد ربعات لي كولون، ربعات لي فيكتور متساويين، يعني غادي نجمعوهم في وحده. دونك لو غون غادي يساوي واحد. دونك لا ريبونس ديالنا هو حتى واحد فيهم. دونك الا شفتو معايا اشنا هو لا ريبونس اللي غناخدو تما، ياك حسبنا لقينا لو غون، حسبنا لقينا واحد. دونك لا ريبونس اللي غناخدو هو حتى واحد فيهم. دونك وغندوزو لا كيستيون 7. لا كيستيون 7 قالك parmi les sous-ensembles de R3 suivante laquelle est un sous-espace vectoriel. يعني عطانا واحد سو انسومبل تما 4 اف 1 اف 2 اف 3 اف 4، ياك، وقالك اشنا هو وحده فيهم اللي هي ايتان سو اسباس فيكتوريال ديال ار 3. دونك غنشوفو كيفاش غنديرو نجاوبو على هاد لا كيستيون 7. دونك غنشوفو اشنا هي الوحيده فيهم اللي هي ان سو اسباس فيكتوريال ديال ار 3. دونك قبل ما نجاوب على هاد لا كيستيون خاصنا بعدا نعرفو شنو هو سو اسباس فيكتوريال، ياك. سو اسباس فيكتوريال كنقولو واحد اف est un sous-espace vectoriel de E si خاصو يتحققو واحد طروات لي كونديسيون، ياك. خاصو يكون بعدا اف انكلو دو ان، هذا هو لا كونديسيون الاول. الا ما تحققش هاد لا كونديسيون راه ما يمكنش نهضروا على سو اسباس فيكتوريال دو او. صافي. او لا كونديسيون الثاني ان زيرو دو او خاص يكون ابارتينا اف. كيفاش زعما؟ خاص هاد اف يدوز على زيرو ديال او، ياك. هذا هو لا كونديسيون الثاني. ولا كونديسيون الثالث ديال الكومبينيزون لينيير، يعني الا هزينا واحد اكس و ايكغيك واحد جوج فيكتورات ابارتينا اف، وزينا واحد سكالير الفا بيتا كاين في كا، يعني كا اما يساوي ار ولا سي، ياك. تلك ان اكس فوا الفا فوا اكس بلوس بيتا فوا ايكغيك خاص يكون ابارتينا اف. دونك هادو هما لي كونديسيون ديال ان اف est un sous-espace vectoriel de E. خاص اول كونديسيون يتحقق ان اف ابارتينا او، ان زيرو دو او ابارتينا اف، و يكون عندنا لا كومبينيزون لينيير ديال لي فيكتور خاص يكون غيست دون اف. صافي. دونك غادي نشوفو اشنا هي الوحيده ولا جوج اللي كيحققوا هاد لي شروط. دونك الا شفتو معايا هنا ان اف 1 كتساوي هادشي ابارتينا ار 3، ياك. توجور الا شفتو معايا هنا ان هاد لا كونديسيون اف ابارتينا او نفيريفي، حيتاش دابا اي اكس ايكغيك زينا في ار 3 عاد اكس ايكغيك زيد راه كاين في اف 1 وكاين حتى اف 3. دونك راه اف 1 ابارتينا ار 3. صافي. دونك هاد لا كونديسيون راه تحقق فيهم كلشي. دونك غنشوفو دابا غير لي كونديسيون الاخرين. دونك الا شفتو معايا في الاول غادي نفيريفيو ان زيرو، ياك، زيرو دو ار 3 خاص يكون ابارتينا اف 1. اشنو هو زيرو ديال ار 3؟ زيرو ديال ار 3 هي زيرو زيرو زيرو، المعنى ان اكس كتساوي ايكغيك كتساوي زد كتساوي زيرو. وغادي نشوفو واش زيرو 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 ابارتينا اف 1. اسكو ابارتينا اف 1؟ ولا كان ابارتينا اف 1 ديريكتومون ان محقق عندنا لا كونديسيون الثاني، ياك.
وغنشوفو لا كونديسيون الثالث. دونك غنشوفو بعدا لا كونديسيون الثاني واش محقق ولا محققش. دونك الا مشينا ان 0 0 0 ابارتينا ار 3 واني خاصنا واحد لا كونديسيون، خاص تكون اكس كاري بلس ايكغي كاري بلس زد كاري خصو يساوي واحد. دونك الا عوضنا دابا اكس ايكغي بالزد بالزيرو ياك، حنا 0 زائد 0 زائد 0 وكاري كلشي كتساوي 0. واش 0 كتساوي واحد؟ دونك ان هاد اف 1 ني با سو اسباس فيكتوريال ديال ار 3 ما محققش عندنا، حيتاش دابا هاد اف 1 كدوز على واحد العدد اخر ماشي 0 ديال ار 3. دونك اف 1 حيدناها، غندوزو دابا اف 3 صافي. غير اف 3 غادي نشوفو بعدا ان اف 1 راه ابارتينا وغادي نشوفو لا كونديسيون الثاني، يعني غادي ناخدو اكس ايكالا كري ايكالا زد كتساوي 0 وغادي نشوفو واش غادي يتحقق لنا. دونك الا هزينا 0 0 0 راه ابارتينا ار 3 تيلكو. الا هزينا دابا اكس 0 اكس كتساوي 0 غادي يعطينا 0 كتساوي 0 راه صحيحه، اي 0 كتساوي 0 راه صحيحه. دونك لا كونديسيون الثاني راه محقق. دابا غنشوفو لا كونديسيون الثالث. لا كونديسيون الثالث هو غادي ناخدو دو فيكتور اكس يكري الفا بيتا واحد دو سكالير وغادي نشوفو هاد لا كومبينيزيون لينيير واش كيتحقق. دونك غادي ناخدو واحد دو فيكتور هناك او اكس ايكغيك زد ابارتينا اف 3 ياك في كتساوي اكس بريم ايكغيك بريم زد بريم ابارتينا اف 3 ياك، وغادي ناخد واحد الفا بيتا ابارتينا كا اما ار ولا سي، وغادي نحسبو الفا فوا او زائد بيتا فوا في ياك، وغادي نحسبو هادي وغنشوفو واش غتبقى ابارتيان اف 3 صافي. دونك غادي نحسبوها، الا حسبتوها معايا هنا غادي نعوضو غنضرب الفا هنا وغنضرب بيتا في وغادي نجمعو، غادي تعطيني الفا فوا اكس الفا فوا اكس زائد بيتا فوا اكس بريم ياك الفا فوا ايكغيك زائد بيتا فوا ايكغيك بريم الفا فوا زد زائد الفا فوا زد بريم صافي. دونك غنشوفو دابا واش هادي ابارتينا اف 3 اسكو. دونك هادشي اللي غنبين ياك. شنو هي المعنى ديال ان اي ابارتينا اف 3 و في ابارتينا اف 3؟ يعني ان اي و في كاين في ار 3 و اكس كتساوي 0 زد كتساوي اكري ياك بالنسبه ل اي، وبالنسبه ل في ان اكس بريم كتساوي 0 و اكريك بريم كتساوي زد بريم صافي. دونك غنشوفو اشنو هو اكس الجديد ديالنا هنا. اكس الجديد ديالنا هو هذا، اكريك الجديد ديالنا هو هذا، والزد الجديد هو هذا. دونك اش نشوفو دابا؟ غنشوفو ان اكس واش اكس كيساوي 0، يعني غادي نشوفو هذا واش كيساوي 0، يعني الفا زائد اكس زائد بيتا فوا اكس بري واش كيساوي 0. قلنا ان اي ابارتينا اف 3 دونك ان اكس كتساوي 0، يعني اكس كتساوي 0 و في ابارتينا اف 3 دونك ان اكس بريم كتساوي 0، دونك كان الفا فوا 0 زائد بيتا فوا 0 كتساوي 0. سي كلير. دونك غنشوفو لا كونديسيون الثاني زد كتساوي اكري. كيفاش زعما؟ يعني واش الفا فوا ايكغيك زائد بيتا فوا ايكغيك بريم كتساوي الفا فوا زد زائد الفا فوا زد بريم. اسكو واش هادي كتساوي هادي؟ اشنو غنشوفو اشنو غنديرو ليها؟ دونك عندنا اي ابارتينا اف 3 دونك غادي تحققو هاد لي كونديسيون بجوج ياك، غادي تعطينا زد كتساوي اكري زد كتساوي اكري.
دونك هذا راه كيساوي هذا في ابارتينا اف 3. دونك ان زد بريم كتساوي إيكغيك بريم. دونك بيتا فوا إيكغيك بريم راه كتساوي بيتا بيتا فوا زد بريم. دونك هادي كتساوي هادي. دونك ان لي كونديسيون ثلاثة متحققين صافي. دونك هاد لا كونديسيون هادشي غادي يعطينا لا كونديسيون 3. دونك غادي يعطينا ان الفا فوا اي زائد بيتا فوا في ابارتينا ار ابارتينا اف 3 صافي. الا كان ابارتينا اف 3 ديريكتومون ان غنقول ان اف 3 est un sous-espace vectoriel de R3 وهكذا توالي باش تبينوا واش F2 مع F4 est un sous-espace vectoriel. يعني غتفيريفيو هاد لي كونديسيون 3. وهاد لا كونديسيون الاول راه محقق. وغتشوفوا دابا 0 ديال R3 واش ابارتينا F2 يعني غتاخدو X إيتيكالا Y إيتيكالا Z كتساوي 0 واش ابارتينا F2 صافي. وغتشوفوا لا كونديسيون 3 راه تري سامبل اللي بان لي انا. دونك من بعد ما حسبت انا لقيت ان F3 ياك F3 و F2 سو سون دو سو اسباس فيكتوريال ديال R3. دونك غتحاولوا تفيريفيو نتوما F2 مع F4. غتعرفوا ان الوقت كيجري دونك ما يمكنش ليا نحسب كلشي. دونك الا باش نحسب كلشي غادي يوصلني بزاف ديال الوقت. دونك غتشوفوا غتفيريفيو راه تري سامبل. غتبعوا هاد الطريقه اللي درت انا وغادي تلقاو الجواب ان شاء الله. وغندوزو لا كيسيون 8. دونك لا كيسيون 8 عطانا واحد لا فيكتور U1 U2 U3 U4 ياك 4 دو فيكتور 4 فيكتور دو R2. اشنو هو الكيسيون؟ لا كيسيون قال لك ان سيستيم إليبر دو R2 اشنو هو؟ واش A اللي كتساوي هي U1 مع U2 ولا U1 مع U3 مع ولا U3 مع U4 ولا U4 ولا حتى وحده فيهم. شنو هو السيستيم لي ليبر؟ وغنشوفوا اشنو غنديروا نجاوبوا على هاد لا كيسيون. هذا هو لا كيسيون 8 ياك. عطانا واحد 4 لي فيكتور وغادي نشوفوا اشنا هو السيستيم لي ليبر ولا حتى واحد فيهم. دونك كنقولوا دابا بعدا واحد سيستيم ولا دي فيكتور ليبر كيفاش زعما. يعني دابا غنقولوا واحد دو فيكتور واحد فيكتور في 1 مع في 2 سون ليبر سي. إلا هزينا واحد ألفا مع بيتا تلك أن ألفا فوا في 1 زائد بيتا فوا في 2 كتساوي 0. وإلا مونطرينا أن ألفا إيكالا بيتا كتساوي 0 ديريكتومون راه مونطرينا أن U1 V1 مع V2 سون ليبر صافي. إلا لقيتي واحد فيهم ديفيرونت 0 تما كنقولو لي يعني V1 و V2 سون لي. دونك غادي نشوفو هداك الشي هنا ان شاء الله. دونك إلا زينا A فيها الفيكتور U1 مع U2 U1 مع U2. إلا شتي معايا U1 مع U2 غنهز واحد ألفا بيتا ياك كاينين في كا يعني R ولا سي ياك R ولا سي تاعنا. وغادي نديرو ألفا فوق U1 زائد بيتا فوا U2. غادي نشوفو واش غادي يعطينا ألفا كتساوي 0 و بيتا كتساوي 0 ياك. وغادي نعوضو هادي غنضربو في ألفا نضربو في ألفا ياك. يعني تعطيك جوج ألفا 0 زائد جوج زائد 0 دو بيتا كتساوي 0. اش من 0 هنا 0 ديال ار 2 يعني 0 0 0 ياك. وغنجمعو دو فيكتور يعني
الكومبوزون الاول ديال الفيكتور الاولى زائد الكومبوزون الاول ديال الفيكتور الثانيه زائد زيرو، يعني ما غتزاد والو. زيرو زائد دو بيتا يعني دو بيتا وكتساوي الزيرو، و دو فيكتور متساويين يعني الكومبوزون الاول الفا كتساوي زيرو والكومبوزون الثاني كيساوي الزيرو، ياك؟ واحد ضرب ديال جوج اعداد كيساوي زيرو، يعني واحد فيهم كيساوي الزيرو ولا بجوج. بما ان جوج ديفيرونت زيرو، جوج هنا ديفيرونت زيرو، ديريكتومون ان ما يبقالش لنا غير بيتا و الفا كيساوي زيرو، دونك الفا كيساوي بيتا كيساوي زيرو، دونك ان ا اي ليبر. صافي، راه وحده لقينا ليبر. دونك الا شفتو معايا دابا ا يو 1 يو 3 يو 1 مع يو 3، ياك؟ يو 1 مع يو 3 نشوفوها واش غتفيريفي لنا ان ايتان سيستيم ليبر ولا لا. دونك غناخدو واحد الفا بيتا ابارتينا ك اما ار ولا سي، الفا فوا يو 1 زائد بيتا فوا يو 3 كتساوي زيرو ديال ار 2. زيرو ديال ار 2 هو زيرو زيرو، غادي نضربو، ياك؟ يو 1 يعني جوج الفا زيرو زائد بيتا في يو 3 يعني دو بيتا دو بيتا، ياك؟ دو بيتا دو بيتا وكتساوي زيرو ديال ار 2 زيرو زيرو، ياك؟ وغادي نجمعو لي فيكتور بجوج، غادي تعطينا جوج الفا زائد جوج بيتا، جوج الفا جوج بيتا زائد زيرو هي جوج بيتا كتساوي زيرو زيرو. وهادشي غادي يعطينا، ياك؟ واحد السيستيم غادي يعطينا دو بيتا زائد دو الفا، غنعمل بجوج غادي يعطينا الفا بلس بيتا كيساوي زيرو، ياك؟ و دو بيتا إيكالا زيرو. بما ان جوج مع جوج ديفيرونت زيرو غادي يعطينا ان الفا بلس بيتا كتساوي زيرو و بيتا كتساوي زيرو. بما ان بيتا كتساوي زيرو غادي نعاودها في الاولى، غتعطينا الفا كتساوي زيرو و بيتا كتساوي زيرو، ديريكتومون ان هذا تون سيستيم ليبر. صافي، سيستيم ليبر. السيستيم الثاني راه حتى هو سيستيم ليبر. صافي، دابا غنشوفو السيستيم الاخر، يعني يو 3 مع يو 4، يو 3 مع يو 4، ياك؟ يو 3 مع يو 4. دونك غنشوفو مع يو 3 اللي هي جوج جوج، يو 4 هي 4 4. إلا شفتي معايا ان هاد يو 4 إلا عملنا بواحد جوج يعني جوج فوا جوج، جوج فوا جوج عملنا بجوج تعطينا جوج جوج. اشنا هي هادي؟ هادي هي يو 3، دونك بحال كتساوي جوج ديال يو 3. و إلا كان كتساوي جوج ديال يو 3 ديريكتومون اننا نقول ان هاد السيستيم ني با ليبر، راه لي يعني مرتبطين، يعني كنكتب وحده اون فونكسيون ديال الاخرى. صافي، دونك السيستيم الاخر ماشي ليبر. دونك غنشوفو سيستيم اخر، ياك؟ شوفو هاد ا يعني يو 4. يو 4 الا كانت غير واحد فيكتور بوحده و ديفيرونت زيرو راه كتسمى سيستيم ليبر، دونك حتى هادي راه ليبر. صافي، هدا هما جواب ديال كيسيون 8. وغندوزو لا كيسيون 9، ياك؟ 7. If le sous-espace vectoriel de R3 défini par F كتساوي هو l'ensemble des x, y, z appartiennent à R3 tel que أن x moins y plus z est égal à 0. ياك؟ ولا كيسيون هو شنو هو الديمونسيون ديال هذاك سو اسباس فيكتوريال. صافي، دونك غنشوفو كيفاش غنديرو لهاد لا كيسيون نجاوبو عليه. اوكي، دونك هذا هو لا كيسيون 9. دونك هذا هو لا كيسيون 9.
عطانا واحد اف est un sous-espace vectoriel de R3 و f défini par هاد la formule suivante ياك. بما أن f est un sous-espace vectoriel de R3 اشنو عطينا؟ عطينا لي كونديسيون ديال sous-espace vectoriel أن f inclus dans R3 ياك. بما أن الديمونسيون ديال R3 كتساوي 3 الديمونسيون ديال R على بيسونس n كتساوي n، غير هنا n كتساوي 3 الديمونسيون غادي يعطينا 3. دونك اش غادي دونك الديمونسيون ديال هاد اف هادي، دونك الديمونسيون ديال اف غتكون 3، يعني اما غيكون 3 ولا 2 ولا 1، ميمكنش يساوي 0. يعني عندنا 3 الاختيارات. دونك غنحاولو نبسطو شويه هاديك اف. الا شفتو معايا ان اف، الا شفتو معايا هاد لا كونديسيون اف هي لوسومبل دي اكس y z appartient à R3 tel que ان x moins y plus z égale 0 ياك. وغنشوفو هاد لا كونديسيون شنو يعطينا. غادي x moins y plus z égale 0 ياك. نحاول نعوض x بدالة y مع z x égale y moins z ياك. غادي نمشي نعوضها x y z. دونك اش عطينا اف؟ عطاتنا اف x هي y moins z y و z appartient à R3 صافي. تيل كو هاد لا كونديسيون تيل كو ان x est égal à y moins z. دونك الا حاولنا فكنا هادي ياك، فكنا هادي غنحددو y بوحدها و z بوحدها، غادي عطينا y ياك 0 y 0 بلس ناقص z 0 z quel que soit z و y appartient à R3 صافي. وكتساوي غنعمل ب y هنا تعطينا 1 1 0 صافي بلس z ناقص 1 0 1 quel que soit z y appartient à R ماشي R3 R صافي. دونك الا شفتو معايا هادي راه كتسمى فيكت ديال واحد جوج لي فيكتور ياك. الفيكتور الاولى هي 1 1 0 ياك مع ناقص 1 0 1. دونك الا شفتو معايا هنا الديمونسيون ديال هادي بشحال؟ يعني 1 2 فيه جوج دي فيكتور. دونك الديمونسيون ديال اف هو 2. الا شفتو معايا الاختيارات ما كاينش جوج، دونك لا ريبونس ديال 9 هو اوتر صافي. دونك هذا هو لا ريبونس. دابا غندوزو لا كيسيون 10. لا كيسيون 10 كيقول سوا واحد لابليكاسيون لينيير كيمشي من R3 فير R3 défini par ياك. و لا كيسيون قالك الوغ ان on a le cœur de f كتساوي واحد فيهم، اما a ولا b ولا c ولا d ولا حتى واحد فيهم دونك هذا هو لا كيسيون 10. دابا غنحسبو الكور ديال لابليكاسيون اف. لو كور بار ديفينيسيون ياك هو واحد سو اسباس فيكتوريال ديال R3، يعني هو لوسومبل دي اكس y z اللي كاينين في R3 تيل كو ان f2 الصورة ديالهم بار لابليكاسيون f كتساوي 0 دو R3. شنو هو 0 ديال R3؟ 0 0 0 صافي. دونك باش نحددو الكور ديال f كنحددو الحل ديال هاد ليكواسيون. الا مشيتي معايا هاد ليكواسيون f دو x y z كتساوي 0 ديال R3 وغادي يعطينا واحد السيستيم.
السيستيم غادي يعطينا هو x plus y plus z est égal à 0 x plus y plus z est égal à 0 ياك x moins z égal à 0 و x moins de z égal à 0 صافي. إلا مشيتو معايا هنا غنحدد x بدالة z x بدالة z، يعني x plus y غنكاردي هادي هاد لا بروميير إكواسيون وغادي نشونجي لا دوزيام مع تروازيام. x est égal à z x est égal à moins z صافي. إلا شفتو معايا أن x كتساوي هادي و x كتساوي 2z، بمعنى أن z كتساوي 2z صافي. غادي يعطينا x plus y plus z est égal à 0 صافي. دونك x est égal à z est égal à 2z. دونك إمتى غتكون z كتساوي 2z؟ إمتى؟ سي إلا كانت z كتساوي 0، هادي غتكون صحيحة إلا كانت z كتساوي 0، بمعنى هادشي غادي يعطينا x غادي يساوي 0 ياك وكيساوي z، وغنعوضوهم في الأولى x ياك وغيعطينا x est égal à y est égal à z est égal à 0. دونك هادشي كلشي غادي يعطينا الكور ديال لابليكاسيون اف كيساوي فيكتور نول ديال ار 3 صافي. توجور إلا شتي حسبتي الكور ديال لابليكاسيون اف لقيتيه 0 ديال ار 3 ديريكتومون غتقول ان اف اي انجيكتيف صافي. انجيكتيف هنا لابليكاسيون اف انجيكتيف صافي. دونك الا مشيتي معايا الاختيارات ما غتلقاش حتى الاختيار تما، غتلقى اختيار هو ا لوطر، يعني الكور كيساوي 0 ديال ار 3 توجور غادي يعطينا اف اي انجيكتيف صافي. غنتقلو لا كيسيون 10. لا كيسيون 10 كيقول لك سوا واحد لابليكاسيون لينيير دو ار 3 دون ار 3 ديفيني دون لا كيسيون 10، يعني متعلق بلا كيسيون 10. هداك لابليكاسيون اللي عندنا في ليكواسيون، هداك لابليكاسيون اللي عندنا في لا كيسيون 10 هو اللي غنستعملو في الكيسيون 11 ياك. قلنا اما غتعطيني الاختيار الاول اف انجيكتيف اي نون سورجيكتيف، اما غتعطينا بي هي اف سورجيكتيف اي نون انجيكتيف، ولا سي بيجيكتيف، ولا دي حتى وحده فيهم ني سورجيكتيف ني انجيكتيف، ولا اوتر ولا شي حاجه اخرى ماشي من هاد الاختيارات. دونك غنشوفو كيفاش غنديرو هاد لا كيسيون جاوبوها لي. دونك دابا لا كيسيون 11 عطانا واحد لابليكاسيون اللي كاين في لا كيسيون 10 ياك، وغادي نشوفو هاد لابليكاسيون هذا واش بيجيكتيف ولا نون. دونك غنشوفو واش بيجيكتيف. دونك في الكيسيون 10 لقينا لو كور ديال لابليكاسيون كتساوي 0 ديال ار 3 ديريكتومون ان استنتجنا واحد الاستنتاج ان اف انجيكتيف صافي. الا كان اف انجيكتيف دونك غنشوفو دابا واش اف سورجيكتيف صافي. غنشوفو دابا نبقو التيورم ديال غون نشوفو بعدا ديمونسيون ديال ليماج ياك. تيورم دو غون عندنا ديمونسيون ديال ار 3 كتساوي ديمونسيون ديال الكور ديال لابليكاسيون اف زائد ديمونسيون ديال ليماج ديال لابليكاسيون اف، بما ان الديمونسيون ديال ار 3 هو 3 والديمونسيون ديال الكور لقينا فيه 0 ياك، لحقاش لقينا فيكتور نول، زائد ديمونسيون ديال ليماج ديريكتومون غادي يعطينا ديمونسيون ديال ليماج دو اف كتساوي 3. وعندنا وقلنا ليماج ديال لابليكاسيون اف راه توجور انكلو دون ار 3، والديمونسيون ديال هذا هو 3 والديمونسيون ديال هذا 3 ديريكتومون غادي يعطينا ليماج
دو اف كتساوي ار 3. وهذا الشيء غادي يعطينا ان اف اي سورجيكتيف. صافي. خاصيه الا عندك ليماج كتساوي لونسومبل داغيف ديريكتومون ان اف سورجيكتيف. بما ان اف انجيكتيف مع سورجيكتيف ديريكتومون ان تعطينا لابليكاسيون ديالنا اف اي بيجيكتيف. صافي بيجيكتيف. دونك الاختيار ديالنا هو سي. تا هو لا ريبونس ديالنا. ونتمناو تستافدوا معنا في هذا ليكزام. هذا ليكزام صراحه عجبني، فيه بزاف ديال لي زانفورماسيون، فيه بزاف ديال المعلومات. دونك الا عاودتوه مزيان وفهمتوه مزيان غتستافدوا لا بلوبار ديال الكور، يعني لا بلوبار ديال الدرس، يعني غتفهموا الدرس بهذا ليكزام ان شاء الله. يعني غير حاولوا تفهموا لي زيتاب اللي فيه وتفهموا لي كيسيون اللي مطروحه تما وشنو هما الافكار اللي ديتي من هذا ليكزام. يعني غتفهم الدرس 100% ان شاء الله. ونلتقي في امتحان جديد في الايام القادمه ان شاء الله.